القصة ديالي بدات في واحد النهار، كنا جالسين في واحد الليلة صيفية وكنا كنسمعوا الهز ديال واحد الكاميو برا ديال الدار قريب لينا مع ديك 10 ديال الليل. انا جالسة انا واختي وبا متكي حدانا في السداري في الصاله، خاشي رجليه في الجلابه ديالو ومهبط ديك الطاقية على عينيه، نص ناعس نص فايق. طاقين واحد المسلسل حامض في دوزيم، حتى واحد ما كينتبه ليه ولا عارفو اش كيقول. المهم ديك التلفازه مسكينه خدامه بوحدها، كيتفرجوا فيها غير السدادر والمخاد. امي هزت التليفون ديالها وكتفرج في اليوتيوب في دوك الفيديوهات اللي ما كيتيقهم حتى شي حد الا امي وامك وامها. ظهور بقرة في سيدي قاسم ب3 قرون، شاهد نعجة تتكلم بالدارجه، الرئيس الامريكي يبيع في جامع الفنا. وكتبقى تقول امي مسكينه: سبحان الله العظيم، شوفي شوفي، اجي اجي اجي، هذا الفيديو صيفطيه ديال خالتك. كي غادي نصيفطو لخالتك؟ سبحان الله العظيم. اللي قالوا لها مسكينه تيقوا في داك يوتيوب. كنبقى نقولوا لها: الله يهديك، هذاك الشيء راه غير كيضحكوا عليكم، كيديروا عليكم مشاهدات، اش غتصيفطي دابا لخالي ولا عمي ولا خالتي؟ والو، ديك امي تكذبك انت وما تكذبش مول الفيديو. كتقول لك: سكتي سكتي سكتي، شوفي دايرين التصويره ديال الاخبار، شوفي ها راه دوزوها في دوزيم. مسكينه غير كيديروا لها التصويره ديال دوزيم كتيق. سكتوا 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 العجابات نتوما، كلشي ما كتيقوه، كلشي كتعجبوا فيه. صافي، وكنديروا لها خاطرها ومخليينها في هذاك الهيت محدها مستمتعه به. انا واختي لابسين دوك القناضر ديال مراكش، دوك تاع 600 ريال اللي كنلبسو في العيد الكبير. انا لابساها خضرا وهي لابساها صفرا، عندنا منهم جميع الالوان. ما تقدريش تلبسي في هذيك الحرارة المفرطة اللي كتكون عندنا في الدار الا هذيك القندوره ديال مراكش. المهم جالسين في هذوك الاجواء الليلية العائلية حتى كنسمعوا داك الهز ديال شي كاميو قدو قداش واقف ولا كيوقف حدانا، حدا الدار اللي حدانا. اش هذا؟ ما هذا؟ اش واقع؟ اش ما واقع؟ وهو يدير با ديك الطق وطل من تحت ديك الطاقية ديالته، هزها شويه. قلنا: اش كاين؟ قالت لي ما عرفتش، شي كاميو ولا شي حاجه. صافي، رجع با ديك الطاقية على عينيه وكمل في نعاسو. حنا داكشي اللي فينا ما هنانا، وحنا الاحياء الشعبية معروف علينا التضامن، ولا سمعنا ابسط حاجة ماشي هي هذيك كنخرجوا نقلبوا، ياك ماشي حد عنده شي مشكل ومحتاج المساعده، ياك ماشي حد جا عندنا هجم علينا للدرب، ياك ما الغاشي، ياك ما هذا، ياك ما هذا، اولا بالاحرى التبرقيق، نقدروا نبغيو غير نبرقو صافي. المهم واحد من هاد الاسباب خلانا نخرجوا انا وامي واختي بقنادرنا. مشينا نجرو مع جهة الباب، حلينا وبقينا كنطلو، وحنا لقاو واحد الكاميو قد ما مايلو واقف في دربنا قريب قريب لدارنا، عامر بالرحيل، سدادر سدادر سدادر، البونجات والحلفه والمضارب والناموسيات، الاتات الاتات، والبانيوات في الفوق، والسطوله وداكشي تاع الحمام والكرارط والشطاطب، هادشي غير اللي بان. حنا المغاربة عندنا علاقة وطيدة مع الرحيل، عندنا مع الربيج والدبوش بزاف بزاف بزاف. الناس كيرحلوا ب sac à dos باليزه وحنا كنرحلوا بجوج كاميوات وهوندا، وتكملي مازال في الطاكسي داك الدخشيش صغير. ال bagage ال bagage ال bagage ال bagage، ال sac خو ال sac، ولد عم ال sac، بنت خالة ال sac، والكراط الكارطون، خال الكارطون، ولد عم الكارطون، خو الكارطون، عرام داكشي. تقولي مدينة اللي راحلة، تقولي المساعدات ديال الامم المتحدة مصيفطاهم. صافي، طلينا حنا ها وطلينا ها. مشات امي عند المراة، قالت ليها: كي دايرة؟ لاباس عليك لالا؟ كلشي بخير؟ هي جيراننا جداد. قالت لها ديك المراة: حنا جيرانكم جداد. صافي، كان الكاميو فيه داك اللي صايقو وجوج دراري كيهبطوا الرحيل ومرا وراجل باينين هما مالين الدار وواحد الشاب في مقتبل العمر. انا ما همني لا كارطون لا شباكي لا بانيوات لا سدادر لا حتى حاجه. امي مجمعة مع ديك المراة اللي هي موات الدري، اختي كتشوفو كتحاول تعاونهم، وانا عيني ما حيدتهمش على داك الشاب اللي في مقتبل العمر كيعاون دوك الدراري اللي كيهبطوا الرحيل، كل مرة يهز معاهم شي حاجه. هو كيهز وهو كيتساخف وكيعرق، وديك اللحية كحلة وداك الشعر ودوك العروقه كيبانوا في يديه واخا في الظلام. تبارك الرحمن، ما شاء الله. انا واحد البنت عزيز عليا الجمال وكنعشق الزين. صافي، اختي كتشوفيها وسط الرحيل، اختي ولات بحالها بحال مالين الدار: خالتي راه نعاونكم، خالتي نهز، خالتي كدا، خالتي راه مخده، خالتي كما بغيتي تشربي. اختي مضيافه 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 لواحد الدرجة بزاف. كل نهار جايبه لنا شي حد، فين ما لقات شي حد جالس في شي محطة ما عنده فين يبات. ولا شي حد خاصو اللي يسيق معاه ولا اللي يعاونو، ولا شي ناس عندهم مناسبة في الدرب تلقايها وسط الكوزينه. المهم اختي كطير معاهم بديك البيجيمه الصفراء، تشوفيها من زحل، شتي الا طليتي عليها من زحل تبان لك نقيطه صفراء في كوكب الارض. صافي، وهي مسكينه هكاك بريئه، ماشي زعما بغات شي حاجة ولا طامعه في شي حاجه، هي اللي كان كتعاونو فيها هذيك القضية وقلبها بيض مسكينه. ماشي بحالي انايا، انا ما كنعاونش الا لضرورة قصوى ولا الا بانت لي المصلحة في هذاك الشيء الشخص اللي غادي نعاونو. بقيت كنشوف مطلع عينيا في داك الدري، وهو حشم وانا ما حشمتش. بغيت غير نعرف منين هو وشنو سميتو، واش كيدير، واش مجوج، واش مطلق، واش يلاه ما يديه الحنه، اش كيدير، واش هذيك مو ولا اش كون تكون. المهم بقيت باغا نعرف اي معلومه. حليت ودني وحليت فمي وحليت عيني وحليت كاع التقابي، وكنتسنى ابسط معلومة تدخل. امي مجمعة مع المراة وانا لايحه ودنيه، بغيتها غير تقول لها شنو كاين. صافي جاب الله العيالات غير كيجمعوا شوية 5 دقائق، كتعاود ليها اسرار حياتها وتعاود ليها الاخرى اسرار حياتها، ومنين جينا وشكون نتوما وشكون هادي وشكون انتي ولا جيتو. صافي سمعت امي مزيان اش قالت ليها. اختي راه هي معاوناهم في الرحيل كتسخف، تنشف وتعرق تنشف وتعرق مسكينه ديك اختي. وانا واقفة حدا امي مع المراة وكنتصنت اش كيقولوا. هذيك الدار حنا كنا عارفينها انا وامي من شحال هادي بلي راه غادي تسكن وغيجيو ليها شي جيران جداد، ولكن ما عرفناش اين جيران بالضبط. الساعة هما هادوك اللي كانوا جاو بهذاك الكاميو. صافي بقات مجمعة معاها امي وقالت لها راه انا والحاج اللي كاينين، وعندي بناتي بجوج تبارك الله خدامات في برا في اوروبا، وعندي هاد الوليد هو اللي خدام هنايا وساكن معانا، راه دكتور تبارك الله. وهي دير ليا طرن في راسي. قلت بقيت جالسة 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 حتى جاب لي ربي الدكتور، وعرفت بلي ما مجوج ما خاطب ما مصاحب ما ديتيه الحنة على ما قالت مو. قلت ما شاء الله تبارك الله، هاد الزين كله، هاد الطول والعرض والارتفاع والمساحة والشعر الكحال والجاذبيه والسنينات متراصه بيضاء وال moustache ديال مولاي عابد، ودكتور تبارك الله. اش غيكون هذا دكتور ديالاش؟ الرجلين، العينين، دكتور ديال ال moustache ديال الشعر، باين هذا دكتور ديال القلب. هذا باين غير غادي تدخلي عنده غادي تفاجئ لك القلب وتحلو لك العظام، ما تحتاجي لا دواء لا سبيطار لا تحاليل، عنده الدواء غير في هذوك الشوفات وهذوك الحجبان اللي عطاه سيدي ربي. وهكاك تبارك الله متواضع، حتى هو يطلع للكاميو ويهز ويحط ويعرق وينشف ويهز الخشب والسدادر، السيكان ديال الشمال، السطوره ديال الحمام. ايوا هذا هو الراجل ديال الزمان، هذا هو الرجل الحقيقي في هذا الزمان اللي قلالو فيه الرجالة. كنت عارفه راسي عزيزه عند الله ومرضيات الوالدين، حتى جاب لي الله هاد النقره فين غبر نحاسي. اش من نحاس اش من نقره.